السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لماذا لقبت بدرية رأفت بصاحبة الحظ السيء؟ لو تحدثنا عن سيئات الحظ في السينما المصرية، فلا بد أن نتحدث عن بدرية رأفت. ولسوء حظ بدرية، فأنت ربما تسمع اسمها للمرة الأولى رغم كونها واحدة من أوائل الممثلات في السينما المصرية، لكنها لم تنل نصيبا من الشهرة بسبب ضياع كل أفلامها تقريبا. ولدت جوزفين سركيس في 26 ديسمبر عام 1920 في أسيوط، ودرست في مدارس نوتردام بأسيوط، وهي مدارس قائمة حتى هذا الوقت، وهي من أشهر المدارس في أسيوط. وعملت بدرية في السينما بعمر 7 سنوات في فيلم قبلة في الصحراء، وهو أول فيلم سينمائي روائي مصري وعربي طويل وصامت في تاريخ السينما المصرية، من إنتاج عام 1927، إخراج وتأليف إبراهيم لاما، تمثيل بدر لاما وبدرية رأفت وأنور وجدي ومحمود المليجي وروحية خالد وحسن كامل. تزوجت بدرية من بدر لاما، وهو أحد الأخوين لاما المنحدرين من أصول فلسطينية والمهاجرين من تشيلي إلى مصر، ومن أوائل من عمل بالسينما في مصر. وأسس شركة كندور فيلم التي كان نشاطها في الإسكندرية بداية من عام 1926. ووقع الثنائي بدر وإبراهيم لاما في حب الإسكندرية، ووقع في غرامها. تعرفت بدرية رأفت على الفنان بدر لاما وعمرها لا يتعدى 18 عاماً، وتزوجته بعد أن أشهرت إسلامها. وتعاونت بدرية مع زوجها بدر لاما في العديد من الأعمال السينمائية، وجاء اسمها الفني بدرية عن طريق زوجها، حيث اختار لها هذا الاسم الفني. وقدمت أفلام مثل فاجعة فوق الهرم، ورجل بين امرأتين عام 1940، ونفوس حائرة، وصلاح الدين الأيوبي، ووحيدة، وعريس الهنا، والبدوية الحسناء، واللقاء الأخير عام 1953، وهو الفيلم الأخير لها. عانت بعد وفاة زوجها والذي رحل بذبحة صدرية مفاجئة عن عمر ناهز 40 عاما عام 1947، قبل أن يرى آخر أفلامه البدوية الحسناء. وبعد وفاة بدر ساءت الأمور بالنسبة لها، حيث شب حريق في استوديو لاما بحدائق القبة، مما أدى إلى القضاء على جميع المحتويات المتواجدة في الاستوديو من المعدات السينمائية وأشرطة الأفلام. كما قام شقيق زوجها الفنان إبراهيم لاما بقتل زوجته بسبب الغيرة، ثم انتحر بنفس المسدس. وتتلخص جريمة قتل إبراهيم لاما لزوجته بعد تلقي قسم الأزبكية نبأ حادث قتل في المنزل رقم 158 بشارع الملك رمسيس، فانتقل على الفور البكباشي حسن كامل مأمور القسم، والصاغ حافظ عفيفي نائب المأمور، والملازم أول سعد عفيفي، ولحق بهم وكيل النائب العام. وفي الطابق الأول عثر على جثمان سيدة في 28 من عمرها، مصابة بأعيرة نارية في بطنها ورأسها وظهرها، وإلى جوارها إبراهيم ورأسه مصاب برصاصة، وكان قلبه لا يزال ينبض. وعثر إلى جوارهما على مسدس ألماني الصنع. ويفارق إبراهيم الحياة قبل وصوله لمستشفى الدمرداش. قررت اعتزال العمل الفني عام 1947 بعد فيلمهما الأخير ووفاة زوجها، لكن أعادها للعمل الفني المخرج والسيناريست سيد زيادة مرة أخيرة في فيلم اللقاء الأخير عام 1953 مع الفنانة الشاب وقتها عماد حمدي، ولم يحقق الفيلم نجاحا يذكر. وطوال مسيرتها الفنية قدمت 10 أفلام، كانت بدايتها عام 1927 بفيلم قبلة في الصحراء، وآخرها فيلم اللقاء الأخير عام 1953. ثم قررت بدرية بعدها اعتزال السينما نهائيا، وتفرغت لأبنائها. أنجبت 4 أولاد، 3 بنات وابن. هاجرت بدرية إلى كندا، وتوفيت بها عام 2009 في مدينة مونتريال دون أي تغطية إعلامية، لوفاة واحدة من أوائل السيدات الممثلات في السينما المصرية.